هذا الدواء للكحة، للكحة، للسعال. يبدا الواحد تيكحب يشد هاد الحلبة ويتبخى 4 المرات، وفي كل مرة يبدل الماء، ومن بعد يصفيها ويتبخى مع الحليب والدقيق ولا البلبولة، المهم، ويبدا يفطر بيه على الريق. راه هو نافع للكحة، والريحة ما تكونش فيك لأنك غسلتي، لأنك 4 المرات وانت تتبدل الماء.